يا مرحبا على الشحم ومهيا له حق القروم، يا مرحبا باللي حضر ما له برق وطحمه عند الحزام، هل نشد بهالشدايد واللزوم وطيب جاه. يا قصيدي خبرك قسمك من خيار القسم، واليوم كايد موقفك وبك تلفت الانتباه، دام المواقف تظهر اللي في لوازمه يقوم للموقف قم وحمام. يا مرحبا على الشحم ومهيا له حق القروم، يا مرحبا باللي حضر ما له برق وطحمه عند الحزام، اللي نشد بهالشدايد مدح يزهك ولفاء، واليوم يوم هالمدح ينسك وقصيدي يصدح بكل اتجاه. الكفو وتقديره علينا دايم وحنا ندوم، الكفو وتقديره علينا واجب وحق ووصاه، مدح الرجال الوافية والنايفة فوق الرجوم لازم وانا ما جنبه، والشعر هذا مبتغاه. الطيب يذكر والرداء ما يستراح لبس الهدوم، والشاعر اللي قمت له معروف والله ما نساه، جمال كلها درب الوفاء كل هواه. يا لي وقارك عندي وعند العموم، مسكنها وسط صدورنا واثبت من جبال السراه، انت الكريم اللي يمينه للشغام ميتروم، لا جاك ضمي عانيا يروح قاطع له ضمه. هذه عوايد كل كرام ضيفك يلبى ومخدوم، يقلب على سمن وسمين وابوك طيبه له صدى، لا لفا حمرا صعب صار محسن زبان طبعا يذري لذرى، رعى المواقف الكبيره يدخلون بالعاقل يزن عطاه، عرب العوايد والسلوم للحمله حنا نرتكي من عليه يلقى له دواه. هالمجد محد يكسبه الا قويين العزوم، حنا خذين المجد سنه من سنن بالحياه، يلا عسى يا ولد عمي ما يجيني من كله، ولا توصي واحتسمك من خيار القسم، واليوم كايد موقفك وبك تلفت الانتباه، دام المواقف تظهر اللي في لوازمه يقوم للموقف قم وحمام. يا مرحبا على الشحم ومهيا له حق القروم، يا مرحبا باللي حضر ما له برق وطحمه عند الحزام، اللي نشد بهالشدايد واللزوم مدح يزهك ولفاء، واليوم ما هو بي يوم هالمدح ينسك وقصيدي يصدح بكل اتجاه. الكفو وتقديره علينا دايم وحنا ندوم، الكفو وتقديره علينا واجب وحق ووصاه، مدح الرجال الوافية والنايفة فوق الرجوم لازم وانا ما جنبه، والشعر هذا ما يستراح لبس الهدوم، والشاعر اللي قمت له معروف والله ما نساه، ما ينكر بعرف الرجال للا الحديفة والرخوم، وانت الجمال كلها درب الوفاء كل هواه. يا لي وقارك عندي وعند العموم، مسكنها وسط صدورنا واثبت من جبال السراه، انت الكريم اللي يمينه للشغام ميتروم، لا جاك ضمي عانيا يروح قاطع له ضمه. هذه عوايد كل كرام ضيفك يلبن وابوك طيبه له صدى، لا لفا حمرا صعب صار محسن زبان طبعا يذري لذرى، رعى المواقف الكبيره يدخلون كل قوم، فعله يشاف وخبرينه بالعاقل يزن عطاه، عرب العوايد والسلوم للحمله حنا نرتكي، المجد محد يكسبه الا قويين العزوم، حنا خذين المجد سنه من سنن بالحياه، يلا عسى يا ولد عمي ما يجيني من كله، ولا توصي واحتزم حظا قصيدي خبرك قسمك من خيار القسم، واليوم كايد موقفك وبك تلفت الانتباه، دام المواقف تظهر اللي في لوازمه يقوم للموقف قم وحمام. يا مرحبا على الشحم ومهيا له حق القروم، يا مرحبا باللي حضر ما له برق وطحمه عند الحزام، اللي نشد بهالشدايد مدح يزهك ولفاء، واليوم ما هو بي يوم
مدحي ينسك وقصيدي يصدح بكل اتجاه. الكف وتقديره علينا دايم وحنا ندوم، الكف وتقديره علينا واجب وحق ووصاه. مدح الرجال الوافية والنايفة فوق الرجوم لازم وانا ما جنبه، والشعر هذا مبتغاه. الطيب يذكر والرداء ما يستراح لبس الهدوم، والشاعر اللي امتلاه معروف وما نساه. جمال كلها درب الوفاء الحواه، يا لي وبارك عندي وعند العموم. مسكنها وسط صدورنا وثبت من جبال السماء. حتى الكريم اللي يمينه للشغال من جروم لجاك اليوم عانيا يروح قاطع له ضمه. هذه عوايد كل كرم ضيفك يلبى ومخدوم، يقلب على سمن وسمين وابوك طيبه له صدى. لا لفا امر صعب صار محسن زبد طبعا يذري لذرى. رعى المواقف الكبيره يدخلون بالعاقل يزن عطاه. عرب العوايد والسلوم للحمل حنا نرتكي، من عليه يلقى له دواه. هالمجد محد يكسبه الا قويين العزوم، حنا خذين المجد سنه من سننا بالحياه. يلا عسى يا ولد عمي ما يجيني من كله، ولا توصي وحد اسمك من خيار القسم. واليوم كايد موقفك وبك تلفت الانتباه، دام المواقف تظهر اللي في لوازمه يقوم. الموقف قم وحمر يا مرحبا. بسم الله الرحمن الرحيم. على نعمة الإسلام ربي لك الحمد، فموطننا عز وعيشتنا رغد. أمان وأمن واجتماع وفرحة وسعد، وماذا قبل هذا وما بعد. نحمده مساء وصباح، ونشكره على تعاقب الأفراح. خيره عم وفضله تم، نحمده على نعم منه تترى، ونشكره على فضل منه يستوجب الشكر. ثم نصلي ونسلم على خير رسول ونبي اختاره الله من أصل قرشي عربي، حث على الكرم وأوصى بالتحلي بمكارم الأخلاق والقيم. عليه وعلى صحبه والآل أفضل صلاة وسلام إلى يوم البعث والمآل. وبعد، الحضور الكريم، الضيوف الأعزاء، نرحب بكم ونقدم لكم تحية عاطرة مباركة، تحية السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم يا أحبتنا السلام، وحبي أيها الشم الكرام. سلام يستهل به المقام، ومن أدب المقابلة السلام. سلام عاطر بشذا الأزهار، نردفه بترحيب حار من أصحاب المقام والدار. أصحاب المقام والحفل، ومن هم لإكرام ضيف أهل. سلام من شذا حب يتوق، وترحيب بمقدمكم يليق. وأهلا من صميم القلب نهدي صبابة خافق لكم يروق. حياكم الرحمن خير تحية، أرجو السعادة من شذاها يعبق. نرحب بكم أيها الضيوف الأعزاء باسم الشيخ والشاعر غالي بن سالم السعيدي الهذلي، صاحب المواقف المشرفة، وصاحب الشاعرية المتدفقة، وصاحب الوفاء دائما وأبدا مع الجميع. نرحب بكم باسمه وباسم نجله وابنه الأستاذ عبد الرحمن بن غالي السعيدي الهذلي، والذين يحتفلون ويبتهجون بحضوركم وتشريفكم، ويكرمون ويستضيفون في هذه الليلة الفنان المعروف عابد البلادي. فمرحبا به ومرحبا بالجميع من رموز وأعيان ووجهاء المجتمع من مشايخ وشعراء وإعلاميين. نقولها باسم الشيخ الجليل والشاعر الأصيل غالي بن سالم السعيدي الهذلي، أحد شعراء
الوطن، لا نقول القبيلة فقط، ولكن الوطن لقوة شاعرنا وجزالة أبياته وحضوره اللامع دائما في المناسبات وعبر الزمان. عرفناه بشاعريته القوية وبإلقائه القوي كذلك. نرحب بكم ونرحب بالجميع باسمه وباسم ابنه. نكرر الترحيب على ألسنتهم وباسمهم. خير ما نفتتح به حفلنا هذا آيات من الذكر الحكيم يتلوها على مسامعنا القارئ عادل الفتين، فليتفضل مأجورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم وأولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. الحضور الكريم، نكرر الترحيب بكم، فمرحبا بكم وأهلا وسهلا بقدومكم. عبارة الترحيب تقصر وكلمات الشكر تعجز للتعبير عن السعادة بهذا الحضور البهيج الراقي والوفاء المتأصل فيكم والباقي. لا تفي الكلمات بفرحة هذا الحضور، بل لا تصل لوصف سعادة الشعور، فلا ندري من أي نجم نقتبس لحروف الضياء، ومن أي سحابة نستسقي عبارات الثناء، ومن أي عطر نضمخ أنفاس اللقاء. لقاء يعبر عن صفاء، وصفاء يهتدي بنقاء، ونقاء يبتسم في وجوه الحاضرين النبلاء. يرتبك الشعور وتحتجم المعاني بين السطور، والسعد حل وحان الأنس والسمر، وأشرق الحفل ترحيبا بمن حضروا. يا مرحبا بعديد الغيث منهمرا، أهلا وسهلا بكم ما أورق الشجر. كلمة وقصيدة مشاركة ترحيبية لصاحب الحفل الشيخ والشاعر غالي بن سالم السعيدي الهذلي، فليتفضل لإلقائها تقديرا لحضوركم. حياكم الله. الله يحييك تحية المدرسين. حياك الله يا شيخ عابد، شرفتنا أنت والأمير محمد بن حميد، الشيخ نايف، وجميع من حضر. كل واحد منكم له حق وواجب. الليلة ليلة عيد عندنا حقيقة. أما بالنسبة قصيدة مناسبة، ما سوينا قصيدة مناسبة، لكن قبل كذا قلنا قصيدة بالشيخ عابد والشيخ بن حميد، الشيخ محمد سميح، الشيخ أحمد، كل الحاضرين نصهم أعطيناهم قصائد ويستاهلون الحقيقة، فلا يمنع أن نعيدها. وقصيدة بهذا المناسبة أكبر مناسبة حضوركم الليلة، وعندنا من الشعار ما شاء الله تبارك الله والأدباء والدكاترة اللي يوفون ويكفون. يا مرحبا ترحيبتنا بالبلاد عابد وربعه والجماعة والأخوان يا حرب، يا قوم السلوم المبادئ اللي لهم من ماضي الوقت عنوان وصار للمختار في كل وادي من ماضي الهجرة على رمح واسنان حرب الدول، كلهم بروحه هيفادي مضرب مثل يضرب على مر الازمان. حرب الدول كل بروحه هيفادي مضرب مثل يضرب على مر الازمان. قبيلة لكان فيها المنادي تفخر بها عدنان وحزام قحطان، واللي يوصل للعم خشم الزنادي. قبيلة ترهب لك الانس والجان اختامها. صلوا على خير هادي شفيعنا المختار من نسل عدنان، شفيعنا المختار من نسل عدنان.
نعطي المجال للشعراء ثم نرجع لكم لنسمعكم بعض قصايدنا في الأمير بن حميد وبعض قصايدنا في أصحابنا العزيزين علينا. الله يحييك. سلمت وصح لسانك بيض الله وجهك. الشيخ والشاعر غالي بن سالم السعيدي الهذلي، والمشاعر تدفقت وتمخض عنها وفاء وتقدير لهذا الحضور، والوفاء بين لجميع الضيوف الذين حضروا في هذه الليلة. نكرر الترحيب بالفنان عابد البلادي، نكرر الترحيب بالضيف العزيز الأمير محمد بن عمر بن حميد، وأيضا جميع من تشرفنا بحضور في هذه الليلة من جميع القبائل. نقول أهلا وسهلا بكم باسم صاحب هذه المناسبة. الضيف المحتفى به هو ضيف على الجميع، الشاعر والفنان عابد البلادي. نستمع منه إلى هذه المشاركة، فليتفضل. جزاكم الله بالخير جميعا. والله أن جمعتكم تسوى ملايين الدنيا عندنا. تشريفكم لنا أول شيء، زي ما شرفناكم قلبكم الكل والجميع على أخونا أبو عبد الله والجميع ما خص أحد. والشاعر غالي أتمنى زيارتكم الكل والجميع بإذن الله يحييكم على الرحب والسعادة وأجل تحديدها. ثاني حاجة أشكر أخويا غالي وأبنائه على حسن الاستقبال وجمعة طيبة لي، الله يبيض وجهه جميع من حضر، وهذه من غريبة عليكم، الله يحفظكم يا هذه. سلام ردت والفات صر رجال الحشام، اللي عروا المراجل حدوا كلها عندهم كلها. سلام ردت وفات صر رجال الحشام، اللي عروا المراجل عندهم كلها. غازي وربعه لها وتقديره تقديرهم ما يضام. غالي وربعه لهم تاريخهم ما يضام. ساس الفخر والشرف دايم وكفو لها، اللي رضم بما تعلم جاد بعلا وسام. وصلوا مكانه قليل الناس يصل لها. أنا أشهد لهم سلام الفخر درع وحسام، شجعان تحمل مواقف دقها وجلها. أهل كرم وفا والجود شرق وشام، بالعرف صعب الدعاوي كلها تحلها. حنا لفنا وجينا في محل الكرام، في حلة العدوان اللي ضاف ينظلها. في ليلة النور ساطع ويجلى الظلام، زالت وعمت بها الأفراح في حلها. والختم صلى
المصطفى اللي على دروب الهدى دلا. وسلامتكم والله كانوا مع حضرتك مفاجأة. أسأل الله يطول في النار ويحفظكم. صح لسانك واعتلى شانك الشاعر والفنان عابد البلاتي، ونحيي ونرحب بالجميع ونرحب بك بشكل خاص. حضورنا الكريم، ننتقل من كلمة إلى قصيدة ونستمع إلى كلمة توجيهية تذكيرية لسعادة الشيخ طلق الكثامي العتيبي، فليتفضل. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أول وقفة مع الحبيب الغالي غالي السعيدي الذي يجمع مثل هذه الوجوه الطيبة النيرة في مثل هذه الأمسيات الطيبة، في مثل هذه اللقاءات المباركة، ويجمع الأعزاء الأخلاء والأحباب والأصدقاء، فهو صاحب علم غالي وله نصيب اسمه غالي، غالي على القلوب. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعلي قدره ومقامه. ثانيا، الرسالة الثانية للحبيب الأستاذ الشاعر القدير عابد البلاتي أبو عابد. لم أعرفه فنانا، فإن كلمة فنان فيها بعض الملاحظات الشرعية المخالفة، وفي اللغة العربية لها معنى آخر لا تليق بمنزلته ولا مكانته، بل هو شاعر فد صاحب مواقف. عرفته شاعرا كبيرا كبير القدر والمكانة والمنزلة، فهو حبيب على القلب. وأذكر له أبيات شعرية عظيمة أكثر يمكن من 20 25 30 سنة. وصية لا أنت عبارة من قفالها. وصية لابن عابد، كان يوصي عابد بها وصايا صراحة قيمة والله ما نسيتها، فزرعت حتى في قلبي من تلك المواقف والوصايا الشيء الكثير. فشكرا لك أبو العابد. طبعا يقول كبرتني، الدليل انه يقول عن غالي غازي، هذا يعني مشهور فيه. الله يحفظك يا غالي. طبعا يا اخوان، الحياه كلها قليله. عندما يسال الصالحون كيف تجد الحياه، يقول كانما دخلت من باب وخرجت من باب اخر. والله ان الدنيا من دناءتها سميت من دناءتها، دنيا فانيه لا تساوي عند الله جناح بعوضه، ولو تساوي عند الله جناح بعوضه وليس بعوضه لما شرب منها الكافر شربة ماء. هذه الدنيا حقيرة، لا يغتر الإنسان بطول الأمل، بل هي مثل الشجرة التي تستظل تحت ظلها ثم تذهب وتنصرف عنها. فينبغي للعاقل للبيب أن يعمل فيها من الخير والأجر والعبادة والصالحات والطاعات التي تجعله يمر منها إلى دار القرار، جنات النعيم التي فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. جنة عظيمة لا يدخلها كل إنسان، لا يدخلها إلا من وفقه الله سبحانه وتعالى لدخولها. فالله سبحانه وتعالى لم يخلقنا في هذه الدنيا هملا ولم يتركنا سدى. أرسل الرسل لماذا؟ أرسل الأنبياء لماذا؟ لأي غرض؟ أرسلهم لعبادته للتوحيد الخالص. قال الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا استثناء إلا ليعبدون. فالله سبحانه وتعالى جعل لنا العبادة في الدرجة الأولى، فيظن الظن أنها لله واللعب والمرح والضحك، لا، هي أصلا للعبادة للتوحيد الخالص. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك، فهو العقيدة والتوحيد الخالص لله سبحانه وتعالى. ثم لا ننسى ولا تنسى نصيبك من الدنيا من الأعمال التي نعملها فيها خير وفيها رزق وفيها ضحك وفيها مسك،
كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ساعة وساعة، لكن يجعل الساعة حتى اللعب الذي يلعبه واللهو الذي يلهو به يجعله مباحا. لماذا؟ لأنه يقربه إلى الله سبحانه وتعالى. لكن كثير من الناس يجعله به حرام ويتبع الحرام والشهوات والمغريات، ترى كلها لا تجعل الإنسان رمزا، بل كلها والله حسبة وندامة. والله سبحانه وتعالى صلى الله عليه وسلم يقول أنتم شهداء الله في الأرض، إن أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فعليها. اللهم احسن خاتمتنا في الأمور كلها، تبقى عودتنا. اللهم لا تميتنا إلا وأنت راض عنا، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله. سامحونا على الطالب، لكن حبينا نسترسل في مع دعاء والإتمام مع قليل. السلام عليكم ورحمة الله. شكرا للشيخ طلق الكتابي على هذه الكلمة. ننتقل إلى مشاركة وقصيدة مع سليم الشاعر رائد السلمي، فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا أنا والله إني جاي من الدوام ويشرفني إني أحضر عند الشيخ العم غالي وابنه عبد الرحمن. والله ما حضرت حاجة، لكن عندي قصيدة قديمة وفيها فائدة إن شاء الله للجميع، وعندي أبيات سويتها وأنا جالس، ولو أسوي معلقة فعم غالي وابن عبد الرحمن ما وفيت حقه. أقول سلام يا أهل العز والطيب والجود، يا مكرمين الضيف حب وكرامة، يلي على الوقفات حاضر وموجود، راعي الجمايل من رجال الشهامة، هذا أبو غالي وطيبه بلا حدود، أبوه شيخ ومحتمي للزعامة، غالي وغالي دوم بالفعل مشهود، رجل كريم وسمعته له علامة. وسلامتكم. هذه قصيدة والله العظيم إني سويتها وأنا جالس، وإني ما جيت وأنا جاهز، ولو أسوي معلقة والله ما توفي بحق وجهك أبيض. وعندي قصيدة فيها نصيحة وفيها من الوقت هذا تغير على العالم ما عاد زي أول، فعندي القريحة مالت عليها شوي وشفت لي مواقف وحبيت أقولها ودي إن الكل يستفيد، وأنا أقل واحد فيكم وأتعلم منكم جميعا الحاضرين. أقول أشوف قليل العرف جاء فيه زمة، وأشوف ضعوف النفس راحوا كثيرين، وأشوف حكيم الراي ما حد يهمه، قل الرجال صاروا بالحيل قليلين، وأشوف كثير المال ماله يلمه، وأشوف قليل المال يرحب ملايين، وأشوف راعي الدين قلبه على أمه يطلب رجاء ربه وخايف على الدين، وأشوف بالأرحام قطعوا مذمة، وأشوف بالأخوان راحوا عدوين، وأشوف بالأخوان راحوا عدوين، وأشوف بالأقراب حرب ومطمة، وأشوف بالأقراب حرب ومطمة، والحقد فيهم والحسد بايت سنين، حتى الولد ما يعرف عيال عمه يحطون في قلبه غريزة مساكين. يا وقت وش اللي جرالك بذمه ماني بخابرها في جيل القديمين، يلا عسى سترك يعمون عمه وتعدل الامور ويعدل الشين. وعندي 3 أشياء لا عمه تعالج الانسان والله يبي يعين، الصبر ثم الصمت والعذر ضمه، وربعك لتجفاهم لو انهم مصدين، وختامها صلوا على خير الامه رسولنا محمد وحنا مصلين. المشاركة التالية كلمة لضيف عزيز من ضيوفنا الأعزاء، مرحبا به ومرحبا بمن انضم إلينا الآن وبجميع الضيوف. كلمة للشيخ نايف السليماني، فليتفضل. ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميعا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد. باسم الحاضرين من قبيلة السليمانيين نشكر الشاعر غالي بن سالم السعيدي الهذلي على حسن الاستقبال وكرم الضيافة، وهذا ليس بغريب على قبيلة ذيل،
وهم أهل الكرم والجود ولا هانت بال القبائل الأخرى وكل قبائل المملكة في خير وبركة. الصلاة والسلام على رسول الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. شكرا للشيخ نايف سليمان على هذه الكلمة الجميلة. الآن مشاركة شعرية. الله يمسكم بالخير جميعا. الشيخ غالي وربع والحاضرين كلهم. ونبي نشارك من زملائنا والمشاركة عبارة عن هداية. ممكن إن قدرت ترددون يا أبو عبد الرحمن. هلا يبشر لكن ساعدني بالرد بس البيت الأخير. طيب من نقضي؟ يا لا لا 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 سلام الدنيا عدد ملاحب الرقل خيالي على الأمير وعابد وكل الحضور الرجالي ردية مثل العسل وأيضا مثل النقد الليالي باسمي واسم ربعي عتابه محزمي عند الوجوب وما لياجة العزيمة جيت لوني لحالي ما لي عذر وقدر أصحابي مثل تقدير غالي شعرنا ومسع عزوته والليلة من أحلى الليالي الليلة اللي تجمع العتبان وهديل وحروب سامت. بسم الله والحمد لله وصلي وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حقيقة الشيخ والشاعر الغالي بن سالم السعيدي أخ وصديق وزميل وهو علم لا يحتاج إلى كثير من الثناء فهو معروف والمعروف لا يعرف، ولكن طلب مني مشاركة. أنا والله لا لي مشاركات ولست شاعرا ولا يعني من أصحاب المنابر، ولكن أقسم إلا أن تقول أي شيء حتى ولو من التاريخ. فطبعا الشيخ طلق فكر الله يجزاه بالخير طريق كذا يعني نقدر ندخل معاه، والشيخ طلق يتكلم عن هذا وإحنا نتكلم عن خصلة أو عن خصال من خصال العرب التي عرفت عنهم تاريخيا والآن تكاد تكون يعني مفقودة أو شبه مفقودة، ألا وهو الحلم. ولذلك تقول العرب يعني تميزت العرب بكذا ولم يتميز بالحلم إلا 4. ذكر معاوية بن أبي سفيان رضي الله عنه وزياد بن أبيه وعبد الله والأحنف بن قيس وقيس بن عاصم المنكري. ولماذا لم يتميز العرب على أنهم قالوا فلان شجاع وفلان فارس وفلان شاعر؟ لأنها متأصلة في العرب. أما الحلم لا يستطيعه إلا من وفقه الله. فهذا معن بن زائدة الشيباني معروف، كان أحد قواد وأمراء بني أمية. فلما أن زالت دولة بني أمية أصبح بنو العباس يبحثون عن رؤوس وأمراء بني أمية حتى يصفونهم، لأنه هذه دولة مكان دولة فلا تترك من كان أنصار لهذه الدولة السابقة، وهو عادة التاريخ بين الأمم. فتخبأ معن بن زائدة بين العرب حتى تغير لونه ولا يعرفه أحد، فجعل يعني الخليفة أبو جعفر المنصور جائزة كبيرة تعد ب100,000 درهم أو دينار، ما يعادل 100 من الإبل من يأتي بمعن بن زائدة لأنه معروف. ولكنه استطاع أن يدخل في الجيوش بدون أن يعني يعلم به الخليفة فيقلب موازين الدولة العباسية في صالحها، فرضي عنه الخليفة فولاه ما ولاه. طبعا هو الآن القصة إنه الرجل كان أميرا ثم أعدم حتى أصبح طريدا شديدا، فلما صار أميرا قالوا أنه كان حليما، فقال أحد الأعراب من قال هذا وإنما هو أمير؟ قال وإن اختبرته قالوا لك كذا فكذا، فجاء إليه ووجده في مجلسه أو على عرشه فقال أبيات وقس ومعن بن زائدة شاعر
فيقول له الأعرابي: أتذكر إذ لحافك جلد شاة وإذ نعلاك من جلد البعير؟ قال: أذكر ذلك ولا أنساه. قال: فسبحان الذي أعطاك ملكا وعلمك الجلوس على السرير. قال: الحمد لله على كل. فقال: فإني لن أسلم ما حييت على معلم بتسليم الأمين. ماني قايل لك يا طويل العمر، ولا قايل لك يا لا، ما يسلم عليه. قال: السلام سنة فأت به كيف شئت. قال: سأرحل عن ديار أنت فيها ولو جار الزمان على الفقير. قال: إن بقيت معنا فعلى الجوار والرحم، وإن سافرت فمصحوبا بالسلامة. طبعا هو معنى ابن زائدة، هو معنى ابن زائدة بن عبد الله الشيباني، ينسب إلى أمه زائدة، ولكن الأعرابي قلق فقال: فجد لي يا ابن ناقصة بمال فإني قد عزمت على المسير. بدأ الآن يسب حتى في أمه. قال للخادم عنده: اعطيه 1000 دينار. طالع فيها ما عجبته 1000 دينار. قال: قليل ما أتيت به وإني لأطمع منك بالمال الوفير. قال: أعطه 1000 ثانية. فلما رآها قال: سألت الله أن يبقيك ذخرا فما لك في البرية من نظير. قال: يا هذا كم أعطيناه على هجاءنا؟ قال: 2000. قال: أعطوه 4 على مدحنا. فأصبحت هذه خصلة يتمتع بها مع ابن زائدة ومعاوية، اللي هي خصلة الحلم، التي أصبحت الآن تكاد تكون مفقودة في الموظف، في الكبير، في الشيخ، في الصغير، حتى في البيت ما تلقى حد يحلم على حد. الدنيا قائمة. وأسأل الله للجميع التوفيق، وأكرر وأثني بالتحية لجميع من حضر في بيت وفي حلة الشيخ غالي، فأهلا وسهلا بالجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الشيخ خلف العبيدي الهذلي على هذه الكلمة. سنعود لعابد ضيفنا، ولكن قبل أن نعود هناك مشاركة من أخينا من دولة اليمن الشقيقة، واليمن أهل الشعر وأهل الفصاحة والبلاغة، الشاعر صالح الحدا في هذه المشاركة. بلتهم ومنورين إن شاء الله. بدون لكم هذه المشاركة إن شاء الله أنها تنال إجابكم. يقول الله: من فات أصيلة صاب قلبي سهمها، من قوس حاجب عينها التصويب والنظرة سهام، قبلت صدري للسهام اللي تجي من يمها، نمت منها ونحيت لها بشوقي والغرام. أحبها والله ودمي ممتزج من دمها، وحبها من بعد موتي في رفاتي والعظام. هي معركة في هاجسي واجب علي حسمها، لأن الهزيمة عندي أهون منها ضرب الحساب. أخرجت منها حرف المتبعثرة والأمها، وأنوح وأغني لها بالشعر في وادي الهيام، شاعر ولي سطوة هو باع ويتشمر كمها، إذا لبست الجوخ الأحمر والعمامة والحزام. يميل قلبي بالمكانة لا تمايل جسمها، ولما تكحل ناظري منها عيوني ما تنام. يا روحتي يا طول صبر المشتكي من ظلمها، أنا أحترق فيها وناري عندها برد وسلام. كني تقول إن العفيفة مريم من أذر أمها، فقلت لا تتشبهين وتستهلين الحرام. يكفي تباهي إن أبو زيد الهلالي عمها، ومن سلالة ذو يزن ومعين والتبع وسام. ومن قبائل حصبية ما تراعي خصمها، لا دقنا وسط خطر طاحت عواميد الخيام. أنا أشهد إن الأصل غالي والثريا نجمها، يلا عصا برج الثريا ما تغطيه الغمام. أشل قسمي بالنظر فيها وتاخذ قسمها، لأني مولع في هواها والمولع ما إله. هي وتار القصيدة لا سرت نظمها، وهي جوهرة شعري وحلم رايتها في المنام. اللي رايتها في الحلم بيرق رفرف باسمها، بيرق 3 أبكار شلينا على صدر الوسام. تستاهلي تتفضلي عما سواك أياما، كما تفضل عن صلاة 11 شهر الصيام. سلام. ولا نستغرب الإبداع على اليمن ورجاله، وهذه القصيدة الوصفية التي تفاعل معها الجميع. والغزل دائما هو شعر جميل وفي وصف وفي إبداع. نعود لضيفنا ونعود أحمد الشيخ والشاعر عابد البلادي، نستمع منه لأن صوته جميل وشعره أجمل. تفضل. أجيبكم. اسمحوا لي اللهم سوي عملية الشيخ عبد الله يرضى عليك ويحفظك. غايتي ومنايا شوفي لن شامل حيه يشرح
كل رجال على ربعه ظلال وفيه ودك الشيخ ربعه في المحل السامي أتباع الطيب يا شفته وسوي زيه خوات طيب شرف سابق الأعوام وتحاشى خوة الجاهل وأخوها العية ما يخاويني ولا يبكي يصير حزامي أخاب الله فينا رحمه ولا ماوية وش يفيد كان حظه طايح المقامي التزم بالدين والمنهج وحسن النية التزام الدين ورفعة منهج الإسلامي والسعيد اللي حياته بالوفا مبنية بشر بالخير والطيب ما قال أيامي وبالختام أطلبك يا ربي ومد يدي أطلب الله في الختام يكون حسن ختامي أطلب الله في الختام يكون حسن ختامي وسلامتكم خير الله وجهك بكر بالخير في أمسية شعرية في مكة الله يذكر الله خير ويوم جيت طال عمرك قدم العشاء يعني قبل بسرعة ما أخر عشان الحفل بدري وأبدأ ويوم جينا دخلنا الصالة سبحان الله والله جنبي 4 مطاوعة كلهم ما شاء الله تبارك الله حضر ما بس الصراحة ونعم الناس الله يذكرهم بالخير ويذكركم بالخير والله ما أقولها مجاملة عهد الله رجال لهم كلمة المهم قعدت معهم وإنك ما تسمع إلا الصالة كلها ملاعق والله 3 ورشة قلت أنا لا ما أكل بيدي يا شيخ ما دام جيت مع مطابعة مثلا أكلت بيدي وما أكلوا ملاعق خلصنا قلت معي سامحوني يا جماعة أنا والله يمكن أخاف المشروع لا والله يا أبوي أنت مع السنة صح الله يبارك فيكم ويحفظكم المهم جينا حطوا المطاوعة في وجه المسرح قدام في عندنا كانت قديم نور بنات القرية بنات العائلة عادة ما يطلعون برا يعني بدهم تجي قليلات مقاطعة لها الله أراد سبحانه وتعالى يا أخي يجي واحد من المنطقة الشرقية يتزوج إذا البنت يأخذها للمنطقة الشرقية قاعد يتمثل فيها ولد عمها يوصف عيونها وخشمها وفمها واسنانها وعنقها وصدرها ونهدها وخصرها يوم وصلت القصر ايوه قبل الكلام هذا قالوا يا غازل احنا من اول كنا نصايح وجومال وشكل ابو عادل ان شاء الله نبغى غزلي قلت والله يا جماعه غزلي ما عندي انا برضه محترم من الصراحه رجال محترمين جدا الصراحه قال المهم تكفى غزلي قلت غزلي عند عبد الله المهم عطيت عبد الله قال غزلي قال يا ابو عادل ان شاء الله غزلي يا ابو عادل غزلي مع الجمهور قلت شوف ان كان في ذنب علي صراحه في ذمه عبد الله قال كان من 20 وجاي ذمتي عطني ابو عادل جبت له السيده هي يوم شفتها وصل الفصل وما المطاعم ذا فعلا يا ابو عادل ان شاء الله ما تنزل تحت تقول تحت على الحشي فكروني بالحفل بنزل تحت على الورد هذا يقول الله من بال كثيرة طواريد ولحد يعرف السباب هل جراله يا غير الممشى بحيلة دليل يبكي ولف الناس حي البكالة وصل السبب
من ريم زلت حراويه يبري مرض قلبي بحسنة قبال، هي بنت اسمها ريم. وصلصبة من ريم زلت حراويه يبري مرض قلبي بحسنة قباله، راع عيونه تقتل اللي عادينا شبه بالزول يا ويل حاله. وخش من سواد السيف في دين رعيف في دين واحد مكرمات سبال وميسنه، يشتكى لو العسل فيه راعي ثمان ارهاب ما هي جلابه، والعنف عند الريم ربي مسويه ما ظن بالعربان يخلق والعنف عند الريم ربي مسويه ما ظن بالعربان يخلق مثال وصدره. كما بستان رعي حميم ومنعمه ربه ومرتاح باله ونهده، كما التفاح فعل مجانيع عسر على الرقاي محض الرقاله. والخصر معرف الحلاله وحليه لواس عيد اللي فلما حلاله. عمري 16 هذه حراوي و17 اظن بالي ما جاله. امس بعيد الدار في الشرق ناحي وحيد ما تنصر يمين الشمال لعل في ذمه اليواليه اللي على الصدقان والدار شاله. مدت حياه الروح والله لبكي مثل السجين اللي تباكم عياله. واختم كلامي ذكر ربي يطاري مكون الاشياء عزيز جلاله. سلامتكم الله سبحانه. القصيدة غزلية وقديمة زي ما قال أبو عامر، إذا تسمعني ما هي إن شاء الله. الله هو شكور. يا لا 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 يا الشيخ عبد البلاد الحفاظة ما هو غريب عليه ذي. وبالنسبة للمشاركة في مشاركة من قصيدة للشاعر عبد الحميد الكافي. زمان كان راح مع كامل وأجا تلهيث وتعطلت عليه، ويوم إنه جاي السطح كتب له قصيدة يقول لو يبيع وينتهي ما في جيوبي، لو أظل مطفر على الحديدة ما تملى غير مصباحي وثوبي، والسكن معلوم والعيشة عصيدة والمدام تروح وأظل عزوبي، والرفيق يقول صيدة من يصيدة بشتري لي من مزايا الجيوبي، جيك سلام من المدينات الجديدة فارق المظهر سليم من العيوب ما يهاب من المسافات البعيدة، هيكله مربوب كان جسم روبي يوم تستعرض على المصلحة وحيدة، وانت حرك واعترض صب الربوبي كان إلا جارحا صاد الطريدة، ونوقف مصوته إلا دوبي كان إلا شاعر ينظر قصيدة اجعل دائما رفيقي في دروبي من المدري يا رفيقي ونصيب. سلام صح السلام كذا بلاوشة بس روبي من هي روبي؟ هذه روبي
انتم ما تعلمون امطار ما تعلمون. يا اخوان بس وقت بسيطه، مو كل شيء محرم وممنوع، حتى الغزل، حتى الشعر الغزلي في هناك شعر غزلي مباح يعني بالعموم. هو التحريم باللي يخص انسانه معينه ويصفها بوصف يثير الغريزه والشهوه، هذا محرم، ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد. الملكان يعني الواحد حاسب بس على. اما الغزل العام كل النفوس ترى تشتاق، والشعر كان في غزل بالعموم ترى يريح النفوس والمجالس تحلو. من أين أبدأ والحديث غرام، فالشعر يقصر والكلام كلام. من أين أبدأ في مديح محمد، لا الشعر ينصبه ولا الأقلام. هو صاحب الخلق الرفيع على المدى، هو قائد للمسلمين همام. هو سيد الأخلاق دون منافس، هو ملهم، هو قائد المقدام. ماذا نقول عن الحبيب المصطفى؟ ماذا نقول عن الحبيب المصطفى؟ فمحمد للعالمين إمام. ماذا نقول عن الحبيب المجتبى؟ في وصفه تتكسر الأقلام. يا سيد الثقلين يا نور الهدى، ماذا أقول تخونني الأقلام؟ الله أثنى عليك في آياته، والمدح بآياته إفحام. صلى عليك الله يا نور الهدى، ما دارت الأفلاك والأشرام. صلى عليك الله يا نور الهدى، ما مرت الساعات والأيام، ما مرت الساعات والأيام. سلامتك. أنت الله تبارك الله، الله يحفظك ويسلمك، طول عمرك، ونشكرك ولا نستغرب ما شاء الله هذا الانطلاق وهذا الفصاحة لدى هذا الشبل، وهو من هذا الأسد الشيخ والشاعر غالي السعيدي الذي لديه أوراق نستمع منه مشاركة رؤوباتكم الختامية. حياكم الله. والله إن ما ودنا نشارك أن نعطي مجال غيرنا، لكن شيخنا وحبيبنا واميرنا، انا اعتبره اميرنا بالنسبه لي انا صراحه، مو امير عتيبي بس. ضاع عنا ما شاء الله خلى حول 4 شهور ابو عبد الله ولا اكثر، حول 4 شهور من الشمال للرياض الى الخليج. اليوم افتش في القصائد لقيت 12 قصيده فيه، كنا بنختصرها على 4 نجيبها، لكن العشاء وصلنا نشارك بقصيده بس، وقصيده في حبيبنا ورجل الاعمال المعروف الشيخ محمد السميح، وعلى البيضاء وراعي العلم الغانم وراعي وش نقول بس. فالله يحييكم جميعا، كل منكم حاضر والله الحق واجب عندنا. طبعا على ذكره وكلكم تدرون على الشيخ وما يبذله من وقفات في اطلاق المساجين الحديثه، لا ليل ولا نهار. نسال الله ان يكون في ميزان حسنات الحقيقه، واللي ما يقدر رجل مثل هذا الرجل الحقيقه انا احس انها ما يعرف يجيب. هذه من ضمن القصائد اللي قلناها فيه عندما راح لضمن قبيله غامر واحد القبائل وقدروا مجيه وعنيته يوم جابهم وسامحهم، لا اخذوا لا كثير ولا قليل، وجزاهم الله خير ويستاهل. اقول تعيش يا مطلق رقاب المساجين، تعيش يا مطلق رقاب المساجين، شيخ اللي يا منه عطى العلم يا حماه. محمد ابن عمر من وين نبدا؟ من وين نبدا؟ هدك يعجز الحبر والدواوين مثل البحر، والبحر من يحصيه اقصاه، واصبح في حيله ومحتار ظليت، والدين مدح الطيبه وخاف عقباه من لوني، ما يعرف الزين والشين يصرح ويروي بيضانها ومعزاه. هذا حفيد اللي حمى الله يتدين جده وجده كلنا ما جهلناه. هذا حفيد اللي حمى راية الدين جده وجده كلنا ما جهلناه. تركي اليوم كبرت ريبه الشياطين واللي يندس الطريق، ما باتوا اعداء
تعيش يا رفضة الشيوخ السلاطين الهنقة والسيف والمجد والجاه. مشكور يا من يبذل الجهد جهدين، كل العرب مده وجاهه ومسعاه، اللي اعطى كلمه على ابراهيم واللي حرج كل العرب ايش يعناه، واللي انتقى ربعها تجي له من البير ربعه تيبه كلهم صف يمناه لله دره. ليش مثل 30 تكفي عن العالم انك صاحبناه، تكفي عن العالم انك صاحبناه. أنت زبون المهمات، زبونها للراحة علومه، وإن جات يفرح بكل ما يحبه، القطيعة ويضيق من كلية بالقطعة، بالذات أهل القلوب السوداء والمريضة، أهل الوجيه اللي يشكل علاماتها الصورة الضيقة والخبيثة اللي نحن نقول ترسل إشاراتها للحسن، ما تحسن لعملها، تجمع حسنات وتأخذ حسنات. وانت بعيد عن العلوم الودية، يبعدها بعدها بعد المجرات، راعي هلا ما تنقطع على لسانك، تلهج بها يسمع في كل الاوقات، تلهج بها يسمعها في كل الاوقات، راعي مواقيف وفزعه ونخوه، ولك على الاقصى والادنين وقفات كريم سبله والنوايا سليمه، ردها من شايب حي ما مات شيخ الطيب مدام عقب شرواك يا محمد زبون المهمات، شرواك يا محمد زبون المهمات. نزيد نبحث في شيخنا الحميد ولا فيما احد مشارك عندي؟ المشاركات الجميلة والمدح يستحق المدح، سواء السميح ومن قبيلة الأحقار العريقة كما ذكر، من قبيلة عتيبة أيضا الشامخة، والتي يجمعنا فيها أواصر من المحبة والتقدير والتواصل. نختم حفلنا في هذه الليلة ونشكر حضوركم ومسعاكم، ونرجو بما قدمنا حسنا على رضاكم. هذا ما تيسر إراده وتهيأ عداده. تم الكلام وربنا محمود، وله المكارم والعلا والجود، وعلى النبي محمد صلواته ما ناح قمري وأورق عود. في الختام تقبلوا تحياتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.